السلام عليكم الشباب. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي بي اللي غادي نشوفوا فيها لا ديريفابيليتي ادروات ولا ديريفابيليتي اغوش. الا كيعجبك المحتوى تاع القناه ما تنساش تشجعنا بالاشتراك في القناه وبالبارطاج تاع لاشين في لي جروب ولا مع لي زامي تاعك. دونك نبداو بداك ليكزيرسيس. اذا قالوا لنا في ليكزيرسيس l'exercice شنو قالوا لنا étudier la dérivabilité de la fonction f. هاد f اش كدير كتاسوسي x لا فالور ابسولو دي x. بغينا نيتيديو لا ديريفابيليتي اون زيرو. دونك شنو اول حاجه قلنا f دو x هي لا فالور ابسولو دو x. مزيان. دونك شنو بغينا هنايا بغينا نيتيديو لا ديريفابيليتي اون زيرو. دونك اول حاجه اي if دو زيرو هي لا فالور ابسولو تاع زيرو اللي هي زيرو. دونك ليماج تاع زيرو بار لا فونكسيون اف هي زيرو. دونك هنا بغينا نيتيديو لا ديريفابيليتي اون زيرو. دونك شنو غنديرو غادي نمشيو نرجعو لا ديفينيسيون. كنمشيو نحسبو هاد لا ليميت هادي هاد لا ليميت هادي. مزيان. دونك اون لا ليميت كون اكس طون فير زيرو تاع شنو غنديرو if دو اكس moins f de 0 elle est x moins 0. مزيان. هي لا ليميت كون x tend vers 0 شنو هي f de x هي لا فالور ابسولو دو x moins 0 على x moins 0 اللي هي x. دونك هنا الا مشينا عوضنا غنلقاو 0 على 0. الا مشينا عوضنا غنلقاو 0 على 0 اللي هي فورم انديتيرميني. هادشي ما تكتبوش نتا في الورقه ديك الزيرو راه ما خصهاش تكتب في المقام. مزيان. دوك اش غنديرو هنايا دوك خصنا نحيدو ديك لا فالور ابسولو. ديك لا فالور ابسولو اللي كاينه في النوميناتور خصنا نحيدوها. مزيان. وحنا اش كنعرفو على لا فالور ابسولو تاع اكس يتيكالا اكس فوقاش يتيكالا اكس سي اكس اي بوزيتيف. مزيان. و يتيكالا موان اكس سي اكس اي نيجاتيف. مزيان. دابا ضروري خصنا نشوفو واش اكس بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هنايا ما يمكنش نحسب هاد لا ليميت هادي. اش غندير غادي نمشي ندوز لا ليميت اغوش هي لا ليميت ادروات. دونك خصني نمشي ندوز لا ليميت اغوش ولا ليميت ادروات. مزيان. هذه هي الطريقه اللي كاينه دابا. هي غتوصل هنا وغتحبس غتمشي ندير لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ولكن هاد المره ادروات تاع اف دو اكس موان اف دو زيرو على اكس موان زيرو. شنو كتساوي هي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ادروات افيك اكس سيبيريور ستريكتومون زيرو تاع شنو غتخرج لنا هي لا فالور ابسولو تاع اكس على اكس تيكال شنو. دابا هنا اكس كيدير اكس بوزيتيف. دونك لهاد لا فالور ابسولو غتكون كتساوي اكس. دونك عطاتنا اكس على اكس. غادي نسامبليفيو عطاتنا لا ليميت كون اكس طون فير زيرو افيك اكس سيبيريور ستريكتومون زيرو دو 1 ولا ليميت تاع ا. دونك هنا ما فيهاش اكس دونك لا ليميت هي 1. دونك شنو لقينا ولا الور لقينا بان لا ليميت كون اكس طون فير زيرو ادروات تاع اف دو اكس موان اف دو زيرو على اكس موان زيرو لقينا لا ليميت اتيكالا واحد اتيكالا هنا واحد النومبر اللي هو غيال. دوك اش غنقولو هنا غنقولو الوغ اون دي كو نقول. دوك شنو ما غنقولش بان لا فونكسيون اف اي ديريفابل اون زيرو. لا هنا كاين نوسيون تاع ديريفابيليتي ولكن ردوا البال راه حسبت لا ليميت حسبت هنا لا ليميت حسبت لا ليميت ادروات. دونك هنايا راه كندوي على ديريفابيليتي ادروات. دونك الوغ اون دي كو اف مالها اي علاش غتكون ديريفابل ادروات علاش لان لقينا هنا ان غيال اف اي ديريفابل شنو اي ديريفابل شنو ادروات اون زيرو. مزيان. دونك راه ديريفابل ادروات اي
دابا غنمشيو نشوفو لو نومبر ديريفي في زيرو هو شحال، هو واحد. هادشي اللي درت هنا راه غلط. علاش؟ لان انا ما غنقولش بان لو نومبر ديريفي تاع لا فونكسيون اف اون زيرو هو 1. هنا راه ما درتش لا ليميت كون اكس طون فير زيرو. دونك لا ليميت من اخر ايتيديويت غنقولوا لا ديريفابيليتي ادروات. دونك خصني ندير هنا لو نومبر ديريفي ادروات تاع اف اون زيرو هي 1. مزيان. دابا لا فونكسيون اف راه ديريفابل ادروات اون زيرو. دابا اش غندير؟ غنمشي ندير دابا الا فهمتوما دابا هاد النوسيون غنمشي ندير لا ديريفابيليتي اغوش. اون لا ليميت كون اكس طون فير زيرو اغوش اكس انفيريور ستريكتومون زيرو تاع اف دو اكس موان اف دو زيرو على اكس موان زيرو. شنو كتساوي هادي؟ هي لا ليميت كون اكس طون فير زيرو اغوش. اشنو هي هادشي؟ راه فايت حسبناه. هي لا فالور ابسولو دو اكس على اكس. هنا اكس راها ستريكتومون نيجاتيف. دونك لا فالور ابسولو تاع اكس غتكون كتساوي هي موان اكس على اكس. دونك غنسامبليفيو غتبقى لنا لا ليميت هي موان زان. الوغ لا ليميت كون اكس طون فير زيرو اغوش تاع هاد لوطو هذا، هاد لا ليميت هادي يتيكالا موان زان، وهاد موان زان راه ابارتينا ياك. دوك اش غنقول؟ الوغ اون دي كو شنو غادي نقولوا؟ الوغ اون دي كو لا فونكسيون اف لا اون دي كو اف مالها اي ديريفابل ماشي غنقولوا ديريفابل اون زيرو. لا، هنا راه درنا لا ليميت اغوش. دونك هنايا غنقولوا اي ديريفابل اغوش اون زيرو. مزيان. اي هنايا بما انني دويت على لا ديريفابيليتي اغوش دونك غندوي اونكور على على لو نومبر ديريفي اغوش. شحال يتيكال هاد لا ليميت اللي لقيت؟ مزيان. دابا السؤال، واش نقدر نقول بان واخا نخلي هادشي حتى من بعد تبعوا معايا في لا ديفينيسيون. دونك هنا ما نقدرش نيتودي لا ديريفابيليتي اون زيرو، ولكن نقدر نيتودي لا ديريفابيليتي ادروات اون زيرو ولا ديريفابيليتي اغوش اون زيرو. مزيان. لحد الان تبعوا معايا الديفينيسيون. اش كتقول لنا؟ تبعوا معايا في الديفينيسيون. سوا اف اون فونكسيون نيميريك définition en intervalle de type a plus alpha. بمعنى اخر باش ندوي على لا ديريفابيليتي ا دروات خص تكون لا فونكسيون اف. هاد لا فونكسيون اف هادي خصها تكون مديفينيه او فوازيناج دو ا دروات. بمعنى اخر خصها تكون مديفينيه ا دروات دو ا. خصها تكون مديفينيه في ا و ا دروات دو ا. بمعنى اخر خصها تكون مديفينيه على un intervalle de هاد التيب هذا. إذا on dit que f est dérivable à droite en a فوقاش سي هاد لا ليميت هادي إيتيكالا واحد L1 avec هذاك ال L1 ان ريال. هاد لو نومبر L1 يطابلي لو نومبر ديريفي دو لا فونكسيون f à droite en a وكنوطيو بحال هكا. هو هادشي اللي درت هنايا. هاد لا ليميت اللي لقيتي إلا حسبتي لا ليميت à droite دو ميم فاسون هنا غنقولوا ندويو على لا ديفينيسيون تاع لا ديريفابيليتي اغوش. سوا اف اون فونكسيون نيميريك. هنا باش ندويو على لا ديريفابيليتي اغوش لا كونديسيون نيسيسير هو خص تكون لا فونكسيون اف مديفينيه او فوازيناج دو ا اغوش. معنى اخر خصها تكون مديفينيه على شي انترفال من هاد التيب هذا. مزيان. اذا اون دي كو نقول on dit que f est dérivable à gauche en a فوقاش إلا حسبتي هاد لا ليميت هادي à gauche في a من آخر a موان. إلا حسبتي هاد لا ليميت هادي فوقاش غنقولوا بأن f راه ديريفابل à gauche في واحد النومبر a في واحد الغيال a. خص تكون لا ليميت تاع هاد الشيء هذا تاع هاد الكونتيتي هادي لا ليميت à gauche دو a موان خصها تكون كتساوي ان غيال L2. هنا سمينا L2 ان غيال L2 راه غيال. هاد الغيال هذا
اذا اش كنقولوا؟ اذا الا لقينا هادشي كنقولوا الور لا فونكسيون اف اللي سميتو اي ديريفابل ا غوش اون، وهذيك لا ليميت اللي لقيتي اش كنسميوها؟ كنسميوها لو نومبر ديريفي دو لا فونكسيون اف ا غوش اون، وهذه هي النوطاسيون تاعو. مزيان، دوزو معايا لا بروبوزيسيون. حطوا ورقه جديده، تبعوا معايا في لا بروبوزيسيون، فهموا معايا لا بروبوزيسيون كتقول لنا. هاد لا بروبوزيسيون راه مهمه بزاف. مزيان، عطاونا سوا اف فونكسيون نيميريك ديفيني سور ان انترفال اي. عندك الانترفال كي داير اوفير، وعندنا ان اليمون تاع داك الانترفال اي. قالوا لنا لا فونكسيون اف اي ديريفابل لنا. دونك لا بروبوزيسيون اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان اف راها ديريفابل في الأ، اف ديريفابل في أ فوقاش سي اي سيرمون سي. من آخر اتيكيفو أ، من آخر راه عندنا ليكيفالونس. هاديك سي سيرمون سي بمعنى آخر هاد جوج تاع لي بروبوزيسيون اللي غندير راه لوبيراتور اللي بيناتهم هو ليكيفالونس فوقاش. إذا انتبهوا معايا، فوقاش سي سيرمون سي ها هي إلي ديريفابل أ دروات. دونك هنا عندي شي لعيبات هنايا، خصها تكون اف ديريفابل ا دروات في الأ. دابا فوقاش غتكون اف ديريفابل في الأ؟ فوقاش سي سورمون سي اف اي ديريفابل ا دروات في الأ. مزيان، هذا الشرط الاولاني. واشنو اخر؟ اي ا غوش اون، من اخر خصها تكون ديريفابل ا دروات، وخصها تكون عاوتاني ديريفابل ا غوش في الأ. مزيان، واشنو اخر عاوتاني؟ هنا لو نومبر ديريفي تاع لا فونكسيون اف ا دروات خصو يكون كيتساوى مع لو نومبر ديريفي تاع لا فونكسيون اف في الأ ا غوش. من اخر هنا اف ديريفابل ا دروات، دونك عندنا شي حاجه سميتها لو نومبر ديريفي ا دروات. هنا اف ديريفابل ا غوش، دونك راه عندنا شي حاجه سميتها لو نومبر ديريفي ا غوش في ا. هادوك لي نومبر ديريفي بجوج خصهم يكونوا متساويين. دونك لو نومبر ديريفي تاع اف ا دروات في ا خصو يكون كيتساوى مع لو نومبر ديريفي تاع لا فونكسيون اف في الأ ا غوش. هادو هما ثلاثه تاع لي كونديسيون. عندنا ثلاثه خصهم يكونوا متحقين بثلاثه. اذا بعض المرات كيعطيني السؤال كيقولوا لي ايتودي لا ديريفابيليتي في واحد الأ. كيما هنايا انت اش كدير؟ كتجي كتبغي دير لا ديريفابيليتي. ملي كنقول لا ديريفابيليتي دونك كترجع لا ديفينيسيون. هاي لا ديفينيسيون، كتكالكولي لا ليميت، ما كاين لا اغوش لا ادروات. كتوصل هنا كتحصل اشنو كدير؟ كتمشي دوز لا نوسيون تاع لا دروات و اغوش، من اخر كدوز لا نوسيون تاع لا ليميت اغوش و ادروات. دابا الا استعملتي هاد الشيء فوقاش غتقول اف راه ديريفابل؟ خصها تكون ديريفابل اغوش ادروات عاوتاني، وخصها تكون ديريفابل اغوش، وهادوك لي ليميت اللي خرجوا لك بجوج من اخر لو نومبر ديريفي اغوش و ادروات خصهم يكونوا ايغو، خصهم يكونوا متساويين. دونك نرجعوا لهنا، تبعوا معايا هنا. مونطرينا بان اف راه ديريفابل ا دروات، ها هو لو نومبر ديريفي. دونك الشرط الاولاني راه تحقق، ها الشرط الاولاني. ها هو الشرط الثاني. وشنو هو الشرط الثالث؟ هو لو نومبر ديريفي ا غوش و ا دروات خصهم يكونوا ايغو. هنا الشرط الثالث غير متحقق. علاش؟ لان هنا لو نومبر ديريفي ا دروات هو 1 و 1 راه كيخالف موان اللي هو لو نومبر ديريفي ا غوش. اذا الشرط الثالث ما متحققش. عندنا الشرط الاولاني، عندنا الشرط الثاني، ولكن الشرط الثالثه ما متحققش. باش نقولوا راه اف ديريفابل في ا خصهم هادو يكون هذا كيتحقق وهذا وهذا. دوك اش غنقولوا هنايا؟ اذا عندنا هادو متخالفين. دوك اش غنقولوا؟ دونك اشنو هاد لا فونكسيون؟ دونك غنرجعوا ليكزيرسيس تاعنا، ليكزيرسيس الاولاني، هاد ليكزيرسيس هذا. دوك اش غنقول هنا؟ غنقول حيت قالوا لنا تما ايتودي لا ديريفابيليتي اون زيرو. دونك اشنو؟ اف ني با ديريفابل اشنو؟ اون زيرو. علاش؟ لان هادي راه مزيان، راه ديريفابل ادروات، غير ما تخلطوش بين لي ديريفابيليتي اغوش و ادروات. راه ديريفابل ادروات
وديريفابل اغوش، ولكن واش ديريفابل في زيرو؟ لا. علاش؟ لان لي نومبر ديريفي هذا الشرط ما تحققش، الشرط الثالث ما تحققش. ردوا البال معنا هنا شنو عندنا سي سولمون سي. هذيك سي سولمون سي خصكم تفهموها. اذا الا كانت اف ديريفابل في ا، شوف الا كانت هذه صحيحه نسيبوزيو بان عندنا واحد لا فونكسيون اف كي ديريفابل في واحد ليليمون ا، الور غادي تكون ديريفابل ا غوش وغادي تكون ديريفابل ا دروات وغايكونوا لي نومبر ديريفي متساويين. هادشي الا كانت ديريفابل في ا. نسيبوزيو بان عندنا شي فونكسيون ديريفابل في واحد العدد. استعملتي لا ديفينيسيون الاولاني، هاد لا ديفينيسيون هادي بحال دابا هاد لا فونكسيون اللي كاينه في ليكزومبل. الا ردي في البال قالوا لنا مونطر كو لا فونكسيون ا ديريفابل في واحد، حسبنا ولقيناها راه ديريفابل في واحد. دونك بويسكو هنا هاد اف هاد اكس كاري ديريفابل في ان، دونك راه غادي تكون ديريفابل ا غوش وغادي تكون ديريفابل ا دروات، وهادوك لي ليميت ا غوش و ا دروات غادي يكونوا ايغو دابري هاد البروبوزيسيون. علاش؟ شنو استعملت هاد لامبليكاسيون هادي مزيان. لا بروبوزيسيون تقول لنا عاوتاني كتقول لك الا كانت واحد لا فونكسيون ديريفابل ا دروات في واحد ليليمون او ديريفابل ا غوش في نفس ليليمون و لي نومبر ديريفي سون ايغو، عندك الحق تقول بان لا فونكسيون اف راها ديريفابل. دونك عندي لامبليكاسيون هكا وهكا، داكشي علاش قلنا سي سولمون سي بمعنى اخر عندنا ليكيفالونس. نمشيو باش ما نطاطلش، نمشي لابليكاسيون 1، نحاولوا نديرو الريبونس تاع لابليكاسيون 1. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاول نخدم معكم لابليكاسيون 2. نرجعوا لابليكاسيون 1. سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني بار، دوك عطاونا تما اف دو اكس مديفينيا بالاجزاء هنايا. هاهي اذا عطاونا الا كان اكس انفيريور او ايكال 0 معنى اخر من 0 لتحت، ها هي الصيغه تاع اف دو اكس. وإلا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف، ها هي الصيغه تاع اف. نبداو ببروميير كيستيون. قالوا لنا étudier la dérivabilité de la fonction f à droite en 0. مزيان. وعاد من بعد بوي انتربريتي غرافيكمون ولا جيومتريكمون لو ريزولتا اوبتوني. تبعوا معايا. نمشيو نبداو بلا بارتي الاولانيه. اذا نحاولوا نيتيديو، دونك étudions la dérivabilité de f اشنو ا دروات اون 0. اول حاجه غادي نحتاجو ليماج تاع 0. دابا بغينا ليماج، دونك فين كاينه هنا 0؟ واش كاينه في اكس انفيريور انفيريور ايكال 0 ولا ستريكتومون 0؟ فين كاينه 0؟ الا بغيت نحسب ليماج واش غنستعمل البروميير الصيغه الاولانيه ولا الصيغه الثانيه؟ ردوا البال هنا كاينه هنا هذا هنا. اش كتعني ديك الاولى؟ اش كتعني اكس انفيريور ستريكتومون 0؟ كتعني المعنى تاعها هي ان اكس ابارتير لانترفال موال لانفيني 0 و 0 داخله. واش كتعني ديك اكس سوبيريور ستريكتومون 0؟ كتعني بان اكس ابارتير لانترفال من 0 خارجه حتى بلس انفيني. اذا فين كاين لانترفال؟ واش في الاولى ولا الثانيه؟ هيا 0 راه داخل هنا، دونك غنستعملوا الصيغه الاولانيه. دونك غتعطينا شنو؟ موان 0 ابريسونس 3 على 0 او كاري بلس 1. هادشي غتعطينا 0 على غتعطينا موان 0 على 1 اللي هي 0. دونك غنمشيو نيتيديو لا ديريفابيليتي ا دروات. دونك باش يوتيلي لا ديريفابيليتي ا دروات كنمشيو نكالكوليو لا ليميت كون اكس طون فير 0 ا دروات تاع شنو؟ تاع هاد الكونتيتي هادي اف دو اكس موان اف دو 0 على اكس موان 0 يتيكال على ليميت كون اكس طون فير 0 ا دروات. دونك اش من الصيغه غنستعمل هنايا؟ عندي اكس سوبيريور ستريكتومون 0، دونك غنستعمل دونك هاي فين عندنا غنستعمل اش من صيغه؟ عندنا اكس سوبيريور ستريكتومون 0، دونك غنستعمل الصيغه الثانيه. شنو هي الصيغه الثانيه؟ هي اكس بلس. دابا هنا غتوصل ما غتعرفش اف لي اكس فين غتعوض، واش الاولى ولا الثانيه. فين عندنا اكس شنو عندي هنا؟ اكس سوبيريور ستريكتومون 0، دونك غنستعمل هذه هي الصيغه الاولانيه وهذه هي الصيغه الثانيه. غنستعمل الصيغه الثانيه اللي هي اكس بلس الراسين كاري تاع اكس كاري بلس 2 اكس موان اف دو 0 من اخر موان 0 بلا ما تكتبها على اكس موان 0 اللي هي اكس. تبعوا معايا هنا عندي هنا ا بلس بي على سي، ا بلس بي على سي، هذه كتساوي ا على سي بلس بي على سي.
فرقت داك الدينوميناتور. دوك غتعطينا هي اكس سور اكس بلس لا راسين كاري تاع اكس كاري بلس 2 اكس سور اكس. هنا غنسامبليفيو غتبقى لنا 1 بلس. هنا الا مشينا عوضنا غنلقاو 0 على 0 غنلقاو 0 على 0. اشنو خصني ندير؟ خصني نحاول الفوق نعمل باكس مضروبه بشي حاجه وفي الدينوميناتور اكس مضروبه بشي حاجه باش نختزل، حيت ملي غنختزل غتمشي ليا داك لا فورم انديتيرمين اللي خرجت لنا اللي هي 0 على 0. علاش؟ لان لا عوضتينا غتلقى 0 على 0. دوك اش غندير باش تخرج ليا نظام؟ غنمشي لداخل وغنعمل باكس كاري. دونك الا عملت باكس كاري تبقى لنا 1 بلس شنو؟ غتبقى لنا اكس كاري بلس 2 اكس، غتبقى لنا هي اكس كاري فاكتوراشن تاع 1 بلس 2 اكس على اكس كاري. غتختزل هنا هاد الاكس غتبقى لك وحده هنايا بناخذ تبقى لنا 2 على اكس لو 2 على اكس. هنايا عندي الراسين كاري تاع ا فوا بي، هذيك اكس كاري هي ا و بي هو داكشي الاخر. دوك غادي نفرق. دونك هي اكس كاري فاكتور تاع 1 بلس 2 اكس على شنو؟ على اكس. مزيان. ردوا البال هنا الراسين كاري تاع اكس كاري هذه كتساوي لا فالور ابسولو تاع اكس، وكي داير هنا اكس بوزيتيف ياك، دونك غتكون كتساوي اكس. دونك غتعطينا هي لا ليميت تكون اكس طونفير 0 ا دروات بيان سور تاع 1 بلس هاد اكس كاري غتعطينا لا فالور ابسولو تاع اكس. وعلاش هنا درت اكس؟ لان اكس سيبيريور ستريكتومون 0. ها هي مزيان تاع شنو؟ تاع اكس فوا الراسين كاري تاع 1 بلس 2 اكس على شنو؟ على اكس. غادي نسامبليفيو. اش غتعطينا هنا؟ غتعطينا 1 بلس شنو؟ هادي غتختزل تبقى لنا راسين كاري تاع 1 بلس 2 على اكس. واش كتساوي لا ليميت؟ دوك هنا غنمشيو نشوفوا لا ليميت شحال كتساوي. شحال كتساوي هاد لا ليميت هادي؟ كون اكس طونفير 0 ا دروات تاع 2 سور اكس. هادي غتعطينا 2 على 0 بلس اللي هي بلس لانفيني. بلس لانفيني بلس 1 هي بلس لانفيني، الراسين كاري تاع بلس لانفيني هي بلس لانفيني، بلس لانفيني بلس 1 دونك هي بلس لانفيني. هاد بلس لانفيني نابارتيان با ا ال. دونك واش لا فونكسيون اف ديريفابل ا دروات اون 0؟ لا. دونك نكتبو كوم ولا اور لا ليميت كون اكس طونفير 0 ا دروات تاع اف دو اكس موان اف دو 0 على اكس موان 0 اتيكال بلس لانفيني كي نابارتيان با ال. الور اشنو؟ الور اف ني با ديريفابل اشنو؟ اون 0 لا ني با ديريفابل ا دروات حيت هنا درنا لا ليميت ا دروات اون 0. مزيان ني با ديريفابل ا دروات اون 0. دابا شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا بوي انتربريتي غرافيكمون لو ريزولتا اوبتوني. دونك جاوبنا على البارتي الاولى تاع لا كيسيون. دابا شنو قالوا لنا؟ بوي انتربريتي غرافيكمون لو ريزولتا اوبتوني. مزيان يلا تبعوا معايا مزيان باش تفهموا واحد القضيه. ديما ملي تلقى هاد لا ليميت ايتيكال بلس لانفيني او لا، المهم ملي كتلقى كتساوي لانفيني، دونك لانتربريتاسيون غرافيك ولا جيومتريك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان شنو؟ سي دو اف. تبعوا معايا شنو غنكتب. دونك الور لا دابا غندير لانتربريتاسيون غرافيك. هذيك البارتي الثانيه ديك بوي انتربريتي هذيك اللي كاينه في لا كيسيون بوي انتربريتي. دابا غنجاوب انتربريتاسيون غرافيك ولا جيومتريك بحال اشنو لقينا دابا؟ لقينا لا ليميت ا دروات تاع هادشي تيكال بلس انفيني. شوفوا معايا شنو غنكتب، انا غنشرح لكم. عندنا هاد لا ليميت هادي
on a la limite quand x tend vers 0 à droite تاع f du x moins f de 0 على x moins 0 est égal à plus l'infini. Donc à chaque fois, alors si du f admis هنايا ردوا البال هنا درنا فاش حسبنا لا ليميت ما حسبناش لا ليميت في زيرو حسبنا لا ليميت غير في النص غير ادروات ها هي زيرو حسبنا لا ليميت غير في النص هذا غير ادروات دونك طونجونت غادي يكون غير دومي طونجونت علاش لان درنا غير ما درناش لا ليميت تكون اكس طون فير زيرو اشنو هي اكس طون فير زيرو اش كتعني هادي كتعني بان نقدر نقرب من هنا نقدر نقرب من هنا ولكن ملي كندير ادروات من اخر كنقرب غير من هنا مزيان دونك تا طونجونت ما غاديش يكون طونجونت غادي يكون دومي طونجونت دونك سي اف ادمي اون دومي نص مامس اون دومي طونجونت مزيان هاد الدومي طونجونت كي داير ملي كتخرج لك هنا لانفيني دونك دومي طونجونت كيكون فيرتيكال دومي طونجونت فيرتيكال من اخر داك دومي طونجونت غيكون فيرتيكال مزيان دابا ديك الفيرتيكال قلت دومي طونجونت هنا اذا السي اف كيفاش غيكون هنا فينا لا فونكسيون عندنا هنا هي هاد ردوا معايا البال دابا هذاك الدومي طونجونت غيكون في واحد البوان اشنو هو لابسيس تاعها هو زيرو واشنو هي ليماج تاعها هي اف دو زيرو اشنو هي اف دو زيرو اف دو زيرو هنا هي زيرو معنى اخر هو لوريجين تاع المعلم مزيان دابا قلنا هنا غيكون دومي طونجونت فيرتيكال هو هذا كاين جوج حالات يقدر يكون بحال هكا هذه الحاله الاولانيه ويقدر يكون الحاله الثانيه هذه دومي طونجونت واخا حنا لا جايين دابا ادروات ياك دونك غندير التسام لا تجي يقدر يكون هكا ويقدر تكون الحاله الاخرى هي يكون هكا معنى اخر هذاك دومي طونجونت يقدر يكون ديريجي فير لو هو ولا يقدر يكون ديريجي فير لو با دابا حنا هنا غندير لكم هنا الحاله في الاخرى هنا عندنا الحاله يقدر علاش مشيت بالضبط لهنا لوريجين لان هذه هي زيرو هي هاد اللي حددت هنا مزيان هاد دومي طونجونت قلت دومي ياك دونك ما غيكونش مستقيم كامل دونك غيكون غير من هنا لفوق ولا من هنا لتحت من اخر غيكون هذاك الدومي طونجونت ديريجي فير لو هو ولا غيكون ديريجي فير لو با نحاول نبسط لكم هنا نفترضوا هذه هي زيرو من اخر هذه الحاله يقدر يكون ديريجي فير لو هو بحال هكا ولا هنا في هذه الحاله هذه هي زيرو نفترضوا هذه هي زيرو يكون ديريجي فير لو با دابا حنا باش غنعرفوا شنو غادير انا غنوريك الطريقه تاع الفهم وغنوريك الطريقه تاع الحفاظه الطريقه تاع الفهم شنو هي الا بغيتي تفهم الا عقلتو فين كنا كنديروا هذيك اف دو ا موان اف دو بي على ا موان بي كنا كنديروها في لو تو تاع الفارياسيون كنا كنديروها ملي كنبغيو كنا كنديروها في السانكيام وتا في السيزيام في البارتي الاولى تاع السيزيام وفي السانكيام هذه كنديروها ملي نبغيو نوتيدي لي فارياسيون داكشي علاش هذا كنسميوه لو تو دو فارياسيون ملي كنبغيو نوتيدي لي فارياسيون واش لا فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت دابا هادشي اش كتعني هادي كتعني بان ملي يكون اكس كيقرب لصفر افيك اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو هادشي هذا فين كيقرب هذيك اف دو اكس موان اف دو زيرو على اكس موان زيرو هادشي فين كيقرب هذا كيقرب لجهه بلوس لانفيني في لي فارياسيون اش كنا كنقولوا كنقولوا لهم الا كان لو تو دو فارياسيون بوزيتيف دونك لا فونكسيون كتكون كرواسونت و الا كان نيجاتيف كنقولوا راه لا فونكسيون ديكرواسونت دابا هادشي فين كيقرب هادشي كيقرب لبلوس لانفيني دونك واش بوزيتيف ولا نيجاتيف كي داير بوزيتيف معنى اخر لا فونكسيون او فوازيناج دو زيرو ا دروات واش لا فونكسيون كرواسونت ولا ديكرواسونت بوزيتيف دونك كيفاش غتكون لا فونكسيون كرواسونت دونك واش غتكون هكا ولا هكا
غادي تكون كرواسونت. هذه هي الحاله، ما يمكنش تكون هذه لان قلنا طونجونت، دونك غيكون هذا طونجونت، دونك المنحنى غيكون مماس. شتي هنا راه ما ماسش، هذه العباده راه ما ماس المنحنى. عاوتاني هنا غيكون ما ماس، دونك واش غتكون هذه الحاله ولا هذه الحاله؟ كي دايره لا فونكسيون او فوازيناج دو زيرو ا دروات، معنى اخر ملي يكون اكس حدا زيرو ولكن من جهه اليمين لهاد الجهه. كي دايره لا فونكسيون واش غتكون كرواسونت ولا ديكرواسونت؟ قلنا هذا كيشبه لو تو دو فارياسيون وكيقرب للبلوس لانفيني، دونك لا فونكسيون كي دايره كرواسونت، دونك هذه هي الحاله. دونك هذيك فيرتيكال ديريجي شنو؟ ديريجي فير شنو؟ فير لو هو. علاش؟ لانه شتي حيت لقيت هذه الحاله هذه كون كانت ديكرواسونت غيكون هذاك دومي طونجونت طوند فير ولا ديريجي فير لو با، دونك هنا فير لو هو. مزيان. دابا هادشي كامل هو المعنى تاعو. دابا نتوما حاولوا تفهموا بالزربه. هنا ا دروات اون زيرو كي داير هاد لوطو كيقرب للبلوس لانفيني، دونك راه بوزيتيف، دونك راه فونكسيون راه كرواسونت، دونك راه ديريجي فير لو. دابا انا وريتكم الطريقه تاع الفهم، استعملت شويه لو طوط فارياسيون واستعملت لي فارياسيون تاع لا فونكسيون اف او فوازوناج دو زيرو ا دروات. شوفوا شنو غندير عاوتاني. غنمشيو هنا اش كتعني هادي؟ اكس بوزيتيف، ياك اكس بوزيتيف، دونك بوزيتيف، وكي تعطيك هنا بلوس لانفيني، البلوس مع البلوس، بلوس مع بلوس هي بلوس، دونك ديريجي فير لو. هذه طريقه تاع الحفاظه وما ننصحكمش بها. دونك شنو لانتربريتاسيون غرافيك تاع هاد العجب هذا؟ غنقولوا اف راني با ديريفابل ا دروات اون زيرو، و لانتربريتاسيون غرافيك بويسكو هادشي غنقولوا بان السي اف ادمي دومي طونجونت، السي اف غيكون شي حاجه بحال هكا في الزيرو، دونك غيجي المنحنى، دونك اش منحنى دابا؟ دونك غيكون داك سميتو غنمشي للبوان زيرو زيرو ها هي، وغادي نمشي نرسم واحد دومي طونجونت. دومي علاش دومي؟ لان من الفوق من التحت لا ديريجي فير لو. دونك كيفاش غيكون المنحنى حدا زيرو؟ غادي يكون شي حاجه بحال هكا، وما كيهمنيش داكشي الاخر، كيهمني غير حدا زيرو ادروات. دونك المنحنى كيفاش غيكون من بعد؟ واش غيكون هكا؟ ما كيهمنيش دابا، المهم كيهمني غير حدا زيرو، غير في هاد البلاصه هادي. مزيان. ندوزو للدوزيام كيستيون. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. Donc, deuxième question. Donc, قالوا لنا étudier la dérivabilité de la fonction f à gauche. Donc, اش غنمشيو؟ on a. غادي نمشيو نكالكوليو هاد لا ليميت هادي. لا ليميت كون x tend vers 0 à gauche تاع شنو؟ تاع f دو x moins f دي 0 على x moins 0 اللي هي لا ليميت كون x tend vers 0 اشنو؟ à gauche. هادشي. دونك اش من صيغه غنستعمل؟ عندي x سي انفيريور ستريكتومون زيرو، دونك غنستعمل هادي ولا هادي؟ دونك فين عندي اكس انفيريور زيرو؟ هنا ولا هنا؟ دونك غنستعمل الصيغه الاولانيه. دونك هادي اف دي اكس غنستعمل الصيغه الاولانيه اللي هي موا اكس على بيسونس 3 على اكس كاري بلس 1. هادي اف دي اكس موا صافي بلا ما ندير لك موا. علاش؟ لان اف تاع زيرو، اف تاع زيرو راه هي زيرو. مزيان. دونك بلا ما ندير هادشي موان زيرو ما غاديش تاثر على شنو؟ على اكس. هذا شنو عطاتني؟ عطاتني ا على بي لو تو على سي. شنو كتساوي هذه؟ هي ا على بي سي. دونك عطاتينا هي لا ليميت كو اكس طون فير 0 ا غوش تاع شنو؟ تاع موا اكس على بيسونس 3 على. دونك عندي سي بي، نقدر ندير هنا هي ا على سي بي. علاش؟ لان هنا الجزء تبدا. دونك عطاتيني سي اللي هي اكس فوا بي اللي بي هي اكس كاري بلس 1. دونك عطاتينا هي لا ليميت كون اكس طون فير 0 ا غوش تاع 0. هنا عندي اكس كاري وعندي اكس غنختزل، دوك غتبقى لنا موا اكس كاري على اكس كاري بلس 1. غتمشي لنا وحده مع هذه، غتبقى لنا اكس كاري على اكس كاري بلس 1. مزيان. وغادي نكالكوليو لا ليميت. دونك غنمشيو غنعوضو. دونك الا عوضنا تعطينا موان صفر كاري على صفر او كاري بلس 1 اللي هي 0. وهاد الزيرو كي دايره؟ هاد الزيرو ابارتينا ار. دونك حسبنا لا ليميت ا غوش تاع هاد الكونتيتي لقينا شنو غنقولوا؟ الور اف مالها اي ديريفابل. الور اف اي ديريفابل شنو؟ اي ديريفابل ا غوش. علاش؟ لان كالكوليت لا ليميت ا غوش اون زيرو. وشنو هو لو نومبر ديريفي؟ اي لو نومبر ديريفي ا غوش تاع زيرو هو شحال؟ هو هاد الشيء اللي لقيت لا ليميت هي زيرو.
مزيان. دابا سالينا مع ايتودي لا ديريفابيليتي ا غوش اون زيرو. دابا غندوزو للدوزيام بارتي تاع لا كيسيون 2 هي بوي انتربريتي غرافيكمون. غندير لانتربريتاسيون دابا. جيومتريك ولا غرافيك؟ شوف شنو غندير. اون la limite quand x tend vers 0 à gauche en 0 de f de x moins f de 0 elle est x moins 0 est égal à شحال؟ est égal 0 ياك اللي هي هاد الزيرو من بعد سميناها هي لو نومبر ديريفي à gauche en 0. مزيان. دونك هنايا غادي يكون عندي دومي طونجونت. علاش؟ لان درت غير لا ديريفابيليتي ديما ملي دير غير الاغوش ولا ادروات دونك ما كيبقاش طونجونت. ماشي كيما درنا في هنايا. قلنا عندنا هنا هاد ليكواسيون هادي كتسمى هي ليكواسيون تاع طونجونت. علاش؟ لان كنا كندويو على هاد لا ليميت هادي كنحسبو كون اكس طون فير ا. هنا راه كنيتيديو لا ديريفابيليتي اغوش ولا ادروات دونك ما غيكونش طونجونت، غادي يكون غير دومي طونجونت. دونك اش غنقولو؟ الور دونك شنو هي لانتربريتاسيون؟ دونك سي اف واخا رجع راه خليت قبيله شي حاجه فكرتها. غنقولو هنا اسمحوا لي فيكم الور سي اف ادمي اون دومي طونجونت فيرتيكال ديريجي فير لو هو او بوين. خصنا نزيدو البوين. لو بوين هي 0 اف تاع 0 اللي كتساوي شنو؟ اللي كتساوي 0 0 هي هاد البوين. خصنا ديك ملي نقولو دومي طونجونت سي اف عنده واحد دومي طونجونت. دابا هذا اللي بالاحمر هو السي اف. فين خصنا نقولوا فاش من بوين؟ حيت ما الا ما قلتيش من بوين دونك عندنا دومي طونجونت فين خصنا نقولوا اش من بوين. مزيان سمحوا لي. دونك سي اف ادمي اشنو؟ يون دومي. علاش دومي؟ لان درت غير اغوش. يون دومي نصف. دونك سي اف هي قبال نصف مماس يون دومي طونجونت. يون دومي طونجونت ديكواسيون. نديرو ليكواسيون تاعو. ديكواسيون انا غنسمي هذيك الدومي طونجونت ديكواسيون. هذيك دومي طونجونت غيكون دروات ياك. دونك ليكواسيون تاعو هو طونجونت اغوش. شنو هي ليكواسيون تاعو؟ ليكواسيون تاعو هي ايكغيك ايتيكال. ردوا معايا شنو غندير؟ غنرجع لهادي شتي هاد ليكواسيون هادي اشنو كاين تما؟ هي اف بريم فين؟ في الزيرو. ولكن هنا راه ما غيكونش عندي طونجونت، عندي غير دومي طونجونت. معنى اخر غيكون غير هنا غير اغوش. علاش؟ لان درت هنا كندوي على لا ديريفابيليتي اغوش. مزيان. تاع شنو؟ تاع اكس موان زيرو بلس اف تاع زيرو. مزيان. اشنو غنديرو؟ غنمشيو نحسبو هادشي. شحال هي هادشي كيساوي؟ هي كتساوي 0 فوا اكس موان زيرو هي اكس بلس زيرو اللي هي زيرو. اشنو هادشي كامل؟ يون دومي طونجونت ديكواسيون اشنو؟ فاش من بوين او بوين اش من بوين زيرو اف تاع زيرو اللي هي. ولكن هاد البوين فين؟ اغوش. من اخر هاد دومي طونجونت في هاد البوين ولكن غير اغوش تاع هاد البوين. دونك كيفاش غادي يكون المنحنى؟ المنحنى غيكون شي حاجه بحال هكا. خلينا ناخذ ورقه جديده. ما بغيتش نقلب حيت الا قلبت انا محتاج لهاد لي دوني هادي اللي كاينين. دونك نفترضوا هذا هو بغينا نرسموا ستيلو اف. نفترضوا هذا هو المعلم تاعنا. غنمشي لديك البوين هي هذه هي 0 0. مزيان. دونك ستيلو اف ادمي اون طونجونت شنو هي المعادله تاعو؟ هي ايكغيك تيكال 0. فين هي ايكغيك تيكال 0؟ راه هي محور لاكس تاع لي زابسيس. دونك غيكون بحال هكا وبلا ما تطولوا غير حدا النقطه. دير هذا كسميتو غير حدا النقطه. دونك كيفاش غادي يكون المنحنى؟ كاينين جوج احتمالات. دونك المنحنى يقدر يكون بحال هكا ويقدر يكون بحال هكا.
اذا هذا اللي بالزرق هو سي دو اف. ماشي هاد الحالات بجوج، يقدر يكون بحال هكا يقدر يكون بحال هكا على حساب لا فونكسيون واش هي دي كرواسون ولا كرواسون. الا كانت كرواسون راه غتكون هاد الحاله الثانيه، هاد الحاله هادي، والا كانت لا فونكسيون دي كرواسون غتكون هاد الحاله هادي، غيكون المنحنى غادي وكيهبط غادي لهاد النقطه هادي. علاش درت هذا بالاحمر هكا؟ لان شنو هي ديك هي هذيك هي المستقيم، هاد المحور الافاصيل هذا هو المعادله. شنو هي المعادله تاعو؟ هي y كتساوي صفر، غتمشي ل y، هذا هي لاكس تاع لي زيكغيك، غتمشي للصفر. فين هي صفر؟ y كتساوي هي دي ترسم مستقيم. غير هنا ما رسمتش المستقيم كامل، كيهمنا غير حدا او فوازيناج تاع هاد النقطه هذه، غير حدا. ومن طبيعه الحال اغوش، ردوا البال ما درتش ادروات لانني كندوي هادشي كامل غير اغوش من هاد النقطه لهاد الجهه. هذه هي لاغوش تاع هاد البوان، وهذه هي ادروات تاع هاد البوان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. الله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.